خالتي ويزا وجدت لنا قهوة بالطبع. صحة نوال. بسم الله. صحة نوال. في وسط الدشرة تجيب هذه طيب فيها وهذيك تحمصيها ودير لنا هنايا في الكاس. شوفوا السكر ما شاء الله. شحال كي نخمم. واحدة بركة خالتي ويزا، وهذه ديروا فيها قهوة تاع بكري. القهوة تاع زيت إيه. وهذه طيبتيها هنا. إيه. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. قهوة. ربي يحفظك خالتي صحة ويزا. نوال. ما شاء الله. شفت الضيافة نوال. ما شاء الله، المرأة الجزائرية ربي يحفظهم. هذا المنزل موجود في دشرة ساحل، شوفوا كيفاش مبني هنايا، عنده أكثر من 73 سنة. هذا اسمه الدوح، هذا كي يكون يبكي ال bébé يديروه هنايا. شوفوا كيفاش مدايرة ما شاء الله. وهنايا اسمه هذا الكانون، هذا يطيبوا فيه. الكانون كي نصبي فلس زيك غروم نصبي سكسو وكوكا ديسكو. ما شاء الله. اه قالت لكم يطيبوا فيها الخبز، يطيبوا فيها كسكسو. وهدايا تاع الزيتون، يجيبوا فيها الزيتون من شجرة يحطوه هنايا. وشوفوا كيفاش مبنية ما شاء الله. شوفوا الكوزينة البساطة. خالتي ويزا هيا OK مرحبا بكم. شوفوا هنايا واش يديروا هنايا، موجود فيه الماعز وكاع يربوهم هنا، يمدوا لهم ياكلوا، يتهلاو فيهم. هاليك القرد هنايا، هاي ثاني هذه كاع نشوفوا يماتنا كي كانوا يخدموا بها.